حباب، شطيطحة دجاج تاعنا صارت جاهزه. بسم الله، واش نقول لكم، راح نضربها بالمطلوع. الله الله، تشهيتو درتو هكاش كيفاش. alors بسم الله، الدجاجة جابها لي قد الدنيا. وشنو حبيتهم des morceaux كبار كيما قلت لكم، تقدروا تقطعوهم على 8 وكاين على 6. شوفوا المطلوع ما عندي ما نقول لكم. والله غير محرحرة، كثرت لها فلفل دريس، ما عندي ما نقول لكم. وعندي الشليطة تاعي مع المطلوع. نكمل انا الفيديو، نعيط لهم يتعشاو. bisous. voilà الحباب، هاو المطلوع تاعنا وهاي الشطيطحة تاعنا عن قرب. تحية التغماس كيما قلت لكم، عمركم ما تشهاو حاجة في الغربة وتخلوها في قلبكم، سوا نساء سوا رجال. يلا تكلوا على ربي وهم هم. وشوفوا يا بابا، نزيد نختمها تان بالشليطه، ما عندي ما نقول لكم شو شحال بنينه شطيطها. المطلوع اليوم عمرناها bien comme il faut، والشريبه هاي لك. راني ما درتلكمش البوراكه. الله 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 الله، هذا عشانا تاع اليوم. voilà شريبه، شطيطحة دجاج، درت مطلوع والحميس toujours. الله غالب، هادو هما الشيء اللي لازم في هاد البرودة شوية. bisous. voilà الحباب، هذه هي شطيطحة دجاج تاعي. شوفوا la sauce، يلا انا نحبها هك. bisous الحباب. pour شطيطحة دجاج تاعنا واش ديت؟ خديت des morceaux تاع ال poulet وحطيت السمن كمية الله الله، تقدروا تقطعوهم الدجاج تاعكم على 8 ولا تقدروا على 6، انا نخليهم لهم هكذا كبار. زيت الحميصه، الحميصه تكون طايبه ولا ماشي طايبه، انا toujours نحطها في ال début باش تاخذ كاع البنه تاع الطياب. voilà، اللهم بلغت. ماشي الحميصه كي تلقاوها تاع les boîtes ولا تكونوا في l'Europe تروحوا مع الاخر تحطوها طيبوا بعدها، زعما الطيابات تاع لي خفاف كيما الدجاج كاع يطيب بالخوف. alors نعطيكم نصيحة، الحميصه تبداو طيبوا بها مع الاول، اللهم بلغت، باش تاخذ البنه الطياب تاع la sauce. voilà pour الدرسه تاعنا، خديت الفلفل دريز la base انا عندي، وخديت كمية معقولة من الثوم واحد 6 فصيصات، خديت مغرف تاع tomate purée، وخديت مغرف تاع فلفل كيف كيف purée. وشوفوا ورا الصمه غير خديت ربع حبيبه تاع البصل شوية، دوك كاع في les commentaires تبداو البصل ما يندرش شطيطحه وهذه، بصح والله العظيم غير يجي بنين ومتقل. اللهم بلغت. pour les épices درت الملح، فلفل الكحل، وشوية تاع البابريكا، فلفل حلو. ما حبيتش ندير فلفل دريس parce que عمرتها بالفلفل دريس اللي راح نحيه. الله الله، درت قطرة تاع الكمون يعطي بنه رائعة، جربوه. على بالنا باللي شطيطحه دجاج في العاصمة ما يديرولهاش الكمون، ناكلوها في العراس وناكلوها partout، تجي تخطف العقل بلا كمون. بصح جربوها بشوية كمون ورجعونا الخبر. على بالي دوك تبداو كاع شطيطحه دجاج العاصميه ما تندارش بالكمون، بصح حنا رانا كل خطره نزيدو عفسه جديدة. ويلا voilà، شوفوا الله الله كيفاش جات. يلا نكملو. voilà الحباب، نحطو les épices تاعنا، après نزيدو نحطو الدرسه تاعنا ونخلو من بعد هكذايا باش نكملو التمراق، نشلل بالماء سخون. après تخلطوها complet مع بعض bien هكذا. voilà الحباب، وهكذا دوكا حطيتها في الفرن وشعلت لها، نغطي عليها نخليها تتقلى مليح، ومن بعد نوريكم النتيجة bien sûr. يلا الحباب، à la fin دوكا نمرق ونغلق عليها une fois pour toutes تطيب. الله الله bisous. Coucou الحباب، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. Voilà اليوم ديت حبيت ندير شطيطحه تاع دجاج، قلت ندير معاها شوية مطلوع. Alors رحت نجري ال pétrin تاعي. اليوم قلت ثاني عيانه شوية، ما نستعملش حنة اليدين، راح نستعمل حنة ال pétrin. Alors درت واحد 500 غرام تاع السميد extra fin، خديت مغرف كبيرة تاع الخميره تاع الخبز، خديت الملح مغرف تانيك تاع الملح، وخديت هادوما toujours انا نحب ندير سانوج، هادوما حبه حلاوة نحبهم في المطلوع، وخديت مغرف كبيرة مليح تاع زيت الزيتون تاع البلاده. دوكا نلمهم بالماء ونخليهم يتعجنوا. الله الله. Voilà الحباب، شوفوا العجين تاعنا كيفاش راهي bien. نحيها ونخليها تخمر مده واحد الساعة. Voilà الحباب، هاي لك العجينة تاع المطلوع تاعنا، شوفوا. Voilà دوك نحيها ونحطها بطريقة سهلة، même البنات الصغار الله الله هكذاك كي يبداو يحبوا يديروا العويدقات، تحطوا papier cuisson وديروا فيه، تبخوا فيه شوية تاع السميد يكون moyen، وروحوا تشوفوا. نقسموا العجين تاعي على زوج ونوريلكم. راني نخدم بيد وحده. Voilà نفتحها مليح هكا، شوفوا، ونزيد نحط voilà البوله تاع السميد. يلا نزيد نحط شوية السميد هكذا من الفوق moyen هاك، نزيدو تفتحو هكذا مليح. شوفوا العجين تاعي ما شاء الله، ونشوفكم بعدين كي يخمر مليح pour la deuxième fois. الله شوفوا كيفاش تنحى باش تجيكم ساهل ساهل الطياب المطلوع. شوفوا دوكا hop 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 hop، نحط cuisson ونكملوا الطياب تاع المطلوع. دوكا نقلب المطلوعه تاعي، شوفوا ما شاء الله هكذا. يلا نزيد نخليها طيب من ال côté الاخر. Voilà الحباب، شوفوا الطريقة اللي نديرها انا باش نحمر المطلوع تاعي من les côtés كاع. ناخذ chalumeau. Voilà الحباب، هذه هي شطيطحه الدجاج تاعنا صارت جاهزة. Bisous.